احنا نتوجهوا الى الطلبه. احنا الجامعة un bon, normalement un étudiant un banc, un étudiant un lit. donc كاين des étudiants طالعين هابطين وشيخين ويديروا في التجاره، حقيقة يديروا في التجارة à partir de la cité universitaire، يترافيكيو الا هما parce que ولاو قوة تاع ضغط. الخباز لازم يمر عليهم، هذاك اللي يبيع اللحم لازم يمر عليهم، تاع l'entretien لازم يمر عليهم، الا هما. لو ما يمدش هذاك الاخر l'accord تاعو ربما ما يعرفوش على هذه. الناس هذو المسؤولين، هذو مسؤول، كي يكون مسؤول يكون مسؤول حقيقه، ولو كان ما يديرش مسؤول يخرج الفوضى، ما باش يربح الناحية معاه. اذا معليش، جبنا هذاك fournisseur، جبنا هذاك، جبنا هذاك. كاين اخرى بناو des villas، des villas à partir de alors qu'ils sont étudiants. هذه اوضاع oui ومعروفين. ومن بعد يجي يدير الضغط ولا بناو des villas comme étudiants، بناو des villas معروفين وتعرفوهم. اذا لازم عندنا على المستوى الجامعه، على مستوى الاحياء، من المفروض واحد عنده 4 سنين، 4 سنين، 4 سنين، 5 5 ما